مالك عايز فلوس؟ انت بتزعق؟ انت بتزعق؟ ما اللواء زهقها. بتزعق؟ يا حاج رمضان عايز فلوس يا حاج. ياد فلوس ليه؟ ياد فلوس ليه؟ امسك ايدك شويه امسك ايدك شويه، انت بقيت مسرف. ايوه صح. انت مسرف. بقول لك ايه، محتاج فلوس ضروري؟ ايوه محتاج فلوس يا حاج. خم الباقي اللي على راسه ده، اسمع من خد منه شويه وامشي. يا حاج رمضان بتكلم بجد. طب عايز اترقى. عايز ايه؟ اترقى. اي دي الطلبات دي هيمضي لك على الورقه عمي كريم، بس من يعني بسم الله الرحمن طب اعمل ايه؟ يا عم اجيب عروسه واخزقها؟ هو انا ملبوس؟ انا بقول لك عايز اترقى مش اترقي. ياد ما انا لقيتك هو انت بتشوف انهي ارخص وبتعمله؟ ياد ايه دي؟ مش عارف. مش فاهم. دي حاجه ما بينكم يعني سي؟ ايه دي؟ ايه دي؟ ايه دي؟